السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم استيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي نتاع لي زالكان اللي هي لا رياكتيفيتي نتاع لي زالكان. الوغ كيف ما تنعرفوا لي زالكان كيف ما شفنا في لا فيديو اللي فات بان لي زالكان سو سون دي زوكاربور ساتوري اي ستابل. خاصنا نعرفوا واحد القضيه بان لا ستابيليتي العكس نتاع لا رياكتيفيتي، يعني ان كومبوزون الا كان ستابل سا فو دير بو رياكتيف، يعني لا رياكتيفيتي ديالو تتكون صغيره بزاف. الوغ بالنسبه لي زالكان فيه يعني لي سيت الكتروفيل و لي سيت نيكليوفيل ما تيكونوش. علاش؟ حيت الالكان فيه لا ليزون هيدروجين مع الكربون، يعني الهيدروجين و لو كربون عندهم لا ميم الكترونيغاتيفيتي. الوغ سي لا ريزون كو لا رياكتيفيتي نتاع هاد لي زالكان الي تري ريدويت. الوغ لي رياكسيون ما غاديش يكونوا سوف لي رياكسيون راديكالير هما اللي غادي يكونوا عندنا في هاد لا دوزيام بارتي. الوغ parmi هاد لا رياكسيون راديكالير غادي نشوفوا لا سبستيتيون راديكالير تاع لي زالكان. الوغ اشنو هي لا سبستيتيون راديكالير؟ هي تنحولوا واحد لا ليزون كربون هيدروجين تنغومبلاسيوها باغ لا ليزون كربون الوجين، بحال عندنا هنايا RH مع Cl2 على بريزونس نتاع لو رايونمون ultraviolet تعطينا لو RCl بلس لو HCl. بيان سور غادي نشوفوا الميكانيزم رياكسيونيل تاع لا رياكسيون. جوست واحد الغومارك، علاش تنحولوا الالكان تنحولوا لالوجينور دالكيل؟ علاش؟ حيت هذاك لالوجينور دالكيل هو اللي تيعاوننا باش نستعملوه في دوطخ رياكسيون، بحال كيما كنا شفنا في لا فيديو اللي فات. تنستعملوا لالوجينور دالكيل باش نحولوه باش نديرو مثلا لي رياكتيف دو غرينار بور فير بليزيور رياكسيون. هذاك الشيء علاش تري اوتيل دو ترانسفورمي l'alcane en halogénure d'alkyle. كنا غادي نشوفوا le mécanisme réactionnel de cette réaction. Alors le mécanisme réactionnel se fait par 3 étapes. Le mécanisme de la substitution radicalaire se fait en 3 étapes. La première étape, il y a l'étape d'initiation photochimique ou bien l'étape d'amorçage. يعني في هاد l'étape تنحولوا CL le dihalogénure ou bien le CLCl في هاد l'exemple هذا تنحولوا à travers l'ultraviolet, l'énergie ultraviolet تنحولوه لدو راديكو ليبر اللي هما دو Cl بوان، يعني Cl بوان بلس Cl بوان. هنا المهم لا بروميير ايتاب تنفورميو لي دو راديكو ليبر، تنفورمي لي راديكو ليبر. تندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي ليتاب نتاع لا بروباغاسيون. الوغ في ليتاب دو بروباغاسيون عندنا لو ار اش، يعني هنايا اش عنده واحد الالكترون و ار عنده واحد الالكترون. في هاد ليتاب هذاك الالكترون تاع اش تيمشي للالكترون تاع سي ال، يعني واحد الميغراسيون تاع الالكترون تاع اش تيمشي للالكترون تاع سي ال باش يفورميو هو ويا واحد ليزون اللي اش سي ال، و تيولي عندنا واحد غادي كوليبر اللي هو ار بوان. من بعد تيكون عندنا داك ار بوان بلس لو سي ال. هذاك لو غادي كوليبر نتاع ار تيتفاعل مع واحد الالكترون تاع سي ال باش يعطينا واحد لا ليزون ار سي ال بلس لو غادي كوليبر تاع سي ال. Et la troisième étape اللي هي l'étape نتاع لا تيرمينيزون في هاد لا سبستيتيون راديكالير. يعني هنايا بالنسبه لا سوليسيون عندنا هنايا لي راديكو ليبر، يعني كاع لي راديكو ليبر تيتفاعلوا بعضياتهم باش يكونوا دي زيسبيس ستابل. بحال هنايا لو سي ال بوان بلس لو سي ال بوان تعطينا لا ليزون سي ال لو راديكو ليبر نتاع ار بلس لو راديكو ليبر نتاع ار تعطينا واحد تعطينا واحد الكومبوزون اللي هو ار اللي هو الالكان. عاوتاني لو ار بوان بلس لو سي ال بوان تعطينا لو halogénure d'alkyle ولا bien le chlorure d'alkyle اللي هو ار سي ال. غومارك هنايا نقدروا نستعملوا لو شوفاج pour former des espèces instables بحال البيروكسيد. هادي نقدروا نديروها. هنايا غادي نشوفوا لا ريجيو سيليكتيفيتي. الوغ لا ريجيو سيليكتيفيتي نقدروا نستعمل بالنسبه للالكان اللي تيكون فيه بليزيور تيب تاع الهيدروجين. الوغ شنو هما لي تيب تاع الهيدروجين؟ عندنا 3 تيب تاع الهيدروجين. الهيدروجين بريمير هو CH3، الهيدروجين سكوندير اللي هو CH2، يعني هذاك H لي لواحد الكربون اللي عنده اللي تيكون داير واحد ليزون مع 2 هيدروجين، او بيان هيدروجين تيرسيير اللي هو CH اللي هو لا ليزون CH. الوغ il est possible pour هنايا باش يعطينا واحد pour substituer plusieurs produits avec un pourcentage qui est différent bien sûr.
غادي نشوفوا واحد ليكزومبل نتاع لا سبستيون راديكالير اللي هي لو بروبان. لو بروبان لا بريزونس نتاع لو Cl2. المهم بعدا بروبان اشنو فيه هنا لو CH3 فيه لو CH3 ici لو CH2 là et le CH3 ici. عندنا هنايا هاد CH3 وهاد CH3 سون ايدونتيك، يعني عندهم هاد الهيدروجين بريمير راه ايدونتيك مع هاد الهيدروجين بريمير، وعندنا هنايا واحد الهيدروجين سكوندير. دونك هاد البروبان مع Cl2 افيك اشنو تعطينا دو برودوي، واحد الكلور اللي غادي يلصق في الهيدروجين بريمير بلوس لو دوزيام برودوي اللي هو لو كلور اللي غادي يلصق في الهيدروجين سكوندير pour former deux produits. Alors d'abord غادي نشوفو l'hydrogène le pourcentage théorique. Alors le pourcentage théorique تاع les produits. Alors le pourcentage théorique اش يساوي ليا؟ تيساوي ليا le Ni. شنو هو Ni؟ هو l'hydrogène primaire ولا secondaire ولا tertiaire، يعني لو تيب d'hydrogène، يعني le nombre ديال لي تيب d'hydrogène على لا somme تاع لي زيدروجين مضروب في 100. بحال هنايا ان اكزومبل مثلا بحال فهاد لوكا هذا عندنا الهيدروجين بالنسبه للبورسونتاج نتاع البرودوي الاول اللي هو هذا اش يعطي. عندي هنايا هاد الكلور ليي لهاد هيدروجين بريمير، وعندي شحال من هيدروجين بريمير؟ عندي هنايا 3 وهنايا 3 اللي هما 6 على لا سوم تاع لي زيدروجين اللي هما 8 نضرب في 100 تعطينا 75%. بالنسبه للبورسونتاج نتاع لو دوزيام برودوي عندنا الهيدروجين سكوندير، شحال عندي منو هيدروجين سكوندير تنغومبلاسيو هاد Cl بH، يعني عندنا دو هيدروجين سكوندير. دونك دو هيدروجين سكوندير مضروبة مقسومة زعما على 100 على 8 مضروبة في 100 تعطينا 25%. Or que les pourcentages expérimentaux ils sont différents que les pourcentages théoriques. les pourcentages expérimentaux عطاتهم 43% تاع البرودوي الاول و 57% تاع البرودوي الثاني. Donc les pourcentages théoriques sont totalement différents que les pourcentages expérimentaux. Alors علاش هاد البورسونتاج expérimental différent le pourcentage théorique؟ علاش؟ حيت ne dépend pas uniquement de nombre d'hydrogène، يعني ما تيرتبطش باللي nombre d'hydrogène، mais il dépend aussi de la réactivité de chaque type d'hydrogène. يعني كل هيدروجين عنده واحد لا رياكتيفيتي ديالو خاصة. بالنسبة لا رياكتيفيتي ديدروجين بريمير ماشي هي لا رياكتيفيتي ديدروجين سكوندير، ماشي هي لا رياكتيفيتي نتاع الهيدروجين تيرسيير. كيف قلنا لا رياكتيفيتي ماشي بحال علاش؟ حيت لا رياكتيفيتي نتاع الهيدروجين تيرسيير كبر من لا رياكتيفيتي نتاع الهيدروجين سكوندير، واللي هي بدورها كبر من لا رياكتيفيتي نتاع الهيدروجين بريمير. دابا غادي نشوفو التعبير نتاع البورسونتاج اكسبيريمونتال. الوغ سي كوا البورسونتاج اكسبيريمونتال نتاع هاد البرودوي؟ تيساوي ليا Ni فوا Vi، يعني لو نومبر ديدروجين كل كو سوا لوغ تيب نضرب في لا فيتيس نتاع هداك الهيدروجين نتاع لو تيب ديال. بحال مثلا كان عندنا الهيدروجين بريمير، يعني تنشوفو لو نومبر تاع داك الهيدروجين بريمير مضروب في لا فيتيس نتاع داك الهيدروجين بريمير. هذا جوست ان اكزومبل على لا سوم تاع لي زيدروجين تاع لي تيب ديدروجين نضرب في في جي. ça veut dire quoi؟ بحال مثلا كان عندنا 3 زيدروجين بريمير سكوندير اي تيرسيير، يعني لو نومبر تاع لي زيدروجين بريمير مضروب في لا فيتيس بريمير زائد لو نومبر تاع الهيدروجين سكوندير مضروبه في لا فيتيس سكوندير زائد لو نومبر تاع الهيدروجين تيرسيير مضروبه في لا فيتيس نتاع الهيدروجين تيرسيير، وهذا الشيء مضروب في 100. ان اكزومبل عندنا مثلا عندنا البورسونتاج اكسبيريمونتال نتاع البرودوي الاول اللي كنا شفناه اللي هو Ni في N1. عندنا واحد الهيدروجين بريمير، لو نومبر تاع الهيدروجين بريمير مضروب في لا فيتيس نتاع الهيدروجين بريمير مضروبه في ك. هاد ك تتسمى واحد لا كونستانت فيتيس تعطينا 43%. بالنسبه للبورسونتاج اكسبيريمونتال نتاع لا دوزيام برودوي او بيان لا دوزيام برودوي، بحال مثلا عندنا هنايا مثلا عندنا واحد الهيدروجين سكوندير
يعني لو نومبر تاع الهيدروجين سكوندير مضروبة في لا فيتيس تاع داك الهيدروجين سكوندير مضروبة في ك. هاد ك بيان سور راه تعطيوها لنا في لي زيكزيرسيس تتساوي ليا 57%. الوغ هنايا هنا اش بغينا نديرو غادي نديتيرمينيو لي فيتيس غولاتيف دي سبستيسيون خاصنا نحددوهم يعني خاصنا نشوفو العلاقة بين في ان و في دو. داكشي علاش درنا هاد ليكزومبل هذا. عندنا هنا 43 مقسومة على 57 اللي هي ان ان في ان على ان دو في دو تعطينا 6 في ان يعني لو نومبر ديدروجين بريمير اللي هما 6 ديدروجين 6 لي زيدروجين مضروبة في لا فيتيس في ان تاع داك الهيدروجين بريمير على 2 زيدروجين تاع الهيدروجين سكوندير مضروبة في لا فيتيس نتاع الهيدروجين سكوندير تعطينا 3 في ان سور في دو باش تعطينا 43 في دو تتساوي 171 باردون في ان. من تنديرو اون سامبليفيكاسيون كي فاسيل تعطي في دو تعطينا 4 المرات لا فيتيس نتاع في ان. الوغ خليكم دابا شويه غادي نشوفو هاد لا رياكسيون لا سبستيون راديكالير اللي غادي نكالكوليو فيها لي بورسونتاج اكسبيريمونطال نتاع لي 4 برودوي اللي هما A و B و C و D à partir نتاع le diméthyl pardon le 2 méthyl butane avec le dichloro et le rayonnement H nu. غادي نشوفو l'expression le terme تاع l'expression تاع pourcentage expérimental. Ensuite, on va calculer le pourcentage expérimental de chaque produit. Alors, dans cet exercice, on va réaliser une réaction radicalaire à monochloration de diméthylbutane à travers le dichloro avec le H nu. Alors, on va étudier tout d'abord les types des H. Alors ici, il y a 4 types des H. Il y a les H primaires, mais sans vert. Alors ces CH3, ils sont identiques avec ces CH3, donc ils sont de même nature. Il y a ici un H qui est tertiaire, qui est le vert. Et maintenant, il y a des H secondaires qui sont orange. Et les derniers H qui sont les H noirs qui sont aussi primaires mais ne sont pas de même nature de CH3 ici. Alors ici, il y a 4 types des H. Donc, il y a 4 produits qui vont nous conduire à 4 produits. Alors, le premier produit, c'est le produit A. Alors, le chlore va être fixé dans cet H vert. Le deuxième produit, le chlore va être fixé dans le H bleu. Le troisième produit, le chlore va être fixé dans le H orange pour nous donner le produit C. Et le dernier produit, c'est le produit D, d'où le H va être fixé dans le H noir. Alors maintenant, on va voir le terme de pourcentage expérimental et le calcul de chaque produit. Le calcul de pourcentage expérimental de chaque produit. Alors le terme de pourcentage expérimental égal de HI, c'est un produit qui est égal à NI, qui est le nombre d'hydrogène fois la vitesse de cet hydrogène, sur la somme des hydrogènes fois la vitesse
NG, pardon, fois la vitesse de VG, multiplié par 100. Alors, les données qu'on a utilisées, ce sont la vitesse V1 égale à 1, la vitesse de l'H primaire d'hydrogène primaire égale à 1, la vitesse de H secondaire égale à 3,25 et la vitesse des H tertiaires égale à 4,43. Alors maintenant, on va déterminer l'expression de NG, VG. Alors la somme de NG VG, c'est quoi? On va tout d'abord calculer les H primaires multipliés par la vitesse des H primaires. Alors on va calculer maintenant les H verts. Il y a le nombre d'Helmholtz, c'est 6, multiplié par la vitesse, ils sont primaires, donc multiplié par la vitesse des H primaires qui est égal à 1, plus les H, le nombre des H tertiaires est égal à le nombre d'Helmholtz, c'est 1, multiplié par la vitesse des H tertiaires qui est égale à 4,43, plus la vitesse des H, plus le nombre des H orange qui est égal à 2, multiplié par, qui sont secondaires, multiplié par la vitesse des H secondaires, donc est égal à 2 fois 3,25, plus le nombre des H noirs qui sont 3, multiplié par, qui sont primaires, multiplié par la vitesse des H primaires qui est égale à 1. Donc, par un calcul simple, la somme de NGVG est égale à 19,83. Alors maintenant, on va passer à le pourcentage expérimental de chaque produit. Alors le pourcentage expérimental de produit A égale à quoi? Alors le produit A, c'est quoi? C'est l'hydrogène, c'est ça. Donc ça veut dire les hydrogènes primaires, les hydrogènes verts. Combien d'hydrogènes verts? Ils sont 6. Multiplié par la vitesse des hydrogènes verts. Les hydrogènes verts, ce sont primaires, des hydrogènes primaires, donc multiplié par la vitesse des hydrogènes primaires. Sur 19,83. Multiplié par 100 égale, qui va nous donner 30%. Maintenant, on va calculer le pourcentage expérimental de produit B. Alors, combien des H? Le produit B, c'est les H bleus. Combien des H bleus? Il y a un seul H bleu, multiplié par la vitesse des H bleus qui est un H tertiaire, donc multiplié par 4,43 sur 13 fois 100, qui va nous donner 22%. Maintenant, on va passer au pourcentage expérimental de produit C. Alors, combien des H? Le produit C, ça veut dire les H orange. Combien des H orange? Il y a 2, multiplié par la vitesse des H orange, qui est égale à, qui sont secondaires, donc multiplié par 3,25 sur 19,93, multiplié par 100, qui va nous donner 33%. Et le dernier pourcentage expérimental, c'est le pourcentage expérimental de produit D, qui est égal à combien le produit T? Le produit T, ça veut dire les H noirs. Combien des H noirs? Il y a 3 H noirs qui sont primaires, donc multiplié par la vitesse des H primaires qui est égale à 1 sur 19,93 multiplié par 100, qui va nous donner 15%. Et voilà notre exercice qui a été bien résolu. هنا قلنا juste on remarque c'est que la polyhalogénation راه تعطينا plusieurs halogénures d'alkyl. بحال عندنا هنايا لو CH4 مع CL2 اشنو تعطينا CH3 Cl en premier lieu هذاك لو نومبر حيت هما راه تعطينا ان سوليوشن هذاك لو رياكتيف اللي هو CH4 مع CL2 افيك اشنو الا كان CL2 اشنو اون اكسي راه تعطينا CH3Cl. هذاك لو نومبر تاع CH3Cl عاوتاني تيتفاعل مع لو Cl2 اشنو تعطينا لو CH2 يعني تعطينا بليزيور هالوجيناسيون.
تعطينا عاوتاني لو CH2Cl2 عاوتاني لو CH2Cl2 لو نومبر دو مول ديالو تيتفاعل مع لو Cl2H nu باش يعطينا لو CHCl3 عاوتاني هداك لو نومبر تاع CHCl3 تيتفاعل و تعطينا لو CCl4. هنا قلنا بالنسبه للوجيناسيون عطاتنا ان كربون اسيميتريك. سي كوا ان كربون اسيميتريك؟ هو واحد الكربون اللي ليي لواحد 4 سبستيتيون ديفيرون. يعني تعطينا الا عطانا واحد الكربون اسيميتريك تعطينا واحد لا كونتيتي، تعطينا واحد لا كونتيتي د ار ولا واحد لا كونتيتي د اس و تيكونوا ايدونتيك، يعني 50% من ار و 50% من اس. ça veut dire que il n'y a pas de la stéréosélectivité. Alors l'halogénation peut se faire avec tous les halogènes sauf que leurs réactivités sont différentes. حنت دابا لي زالوجينور راه ماشي بحال لي زالوجين ما عندهمش نفس لا رياكتيفيتي. يعني البروم ولا اليود ولا البروم ولا الفليور ولا الكلور ماشي نفس لا رياكتيفيتي. دونك داكشي علاش ما غادي يعطيناش نفس لا رياكسيون. بحال حنت علاش؟ حنت لا رياكتيفيتي مثلا تاع يود راه هو لو بلو رياكتيف. لا رياكتيفيتي نتاع اليود plus que la réactivité نتاع البروم ou la réactivité تاع البروم plus que la réactivité نتاع le chlore, ou la réactivité de chlore il est plus que la réactivité de fluor. Donc le plus réactif هو اليود عاد تابعو البروم عاد تابعو le chlore عاد تابعو le fluor. دابا غادي نمرو لوكسيداسيون تاع لي زالكان. الوغ لوكسيداسيون تاع لي زالكان هي دو تيب. كاينه لوكسيداسيون كومبليت اللي هي لا كومبوسيون، وكاينه لوكسيداسيون انكومبليت اللي غادي نشوفوها ابري. الوغ بالنسبه لوكسيداسيون كومبليت بحال عندنا هنا ان الكان بلس ان كونتيتي نتاع l'oxygène. bien sûr la combustion راه se fait par l'oxygène، يعني الا ما كانش لو ديوكسيجين راه ما يمكنش تكون عندنا لا كومبوسيون. دونك هاد لوكسيداسيون هذاك الالكان مع ان كونتيتي تاع l'oxygène تعطينا ان نومبر تاع CO2 بلس ان نومبر تاع H2O plus de la chaleur. alors شنو هما لي زابليكاسيون تاع l'oxydation complète؟ كاين عندنا اول حاجه تنستعملوها pour produire l'énergie fondamentale اللي تتستعمل في الالكتريسيتي، لو شوفاج، لو ترونسبور ou bien la cuisine. وكاين عندنا عاوتاني l'oxydation incomplète. alors l'oxydation incomplète تنستعملوها pour former des hydroperoxydes pardon qui sont des produits qui sont instables. بحال عندنا هنايا RH plus اللي هو الالكان plus l'oxygène تعطينا le RO2H. alors l'application تاع l'oxydation complète بحال هنايا البريباراسيون تاع الفينول. نقدروا نقادو لو الفينول قلنا هو سيت ان الكول. نقدروا نقادو الفينول ابارتير دو كومان. بحال عندنا هنايا ان الكان هنايا ايزوبروبيل بنزين مع الاكسجين تعطينا l'hydroperoxyde. وهنايا اترافير ان ريارونجمون واحد الريارونجمون تطرا ليه تعطينا واحد لو فينول بلس لو سيتون. دونك نقدروا نستعملوا هاد الالكان باش يعطينا ان فينول باش نكونوا لي زالكول وباش نكونوا حتى باش نكونوا l'hydroperoxyde اللي هو يقدر اترافير دي ريارونجمون يقدر يعطينا الاكسجين، يقدر يعطينا لو فينول الكول بلس لو سيتون. عاوتاني لا سيكلوهكزان لا سيكلوالكان باردون. الوغ لا سيكلوالكان غادي نشوف فيها لا سانتيز ولا réactivité. alors juste une remarque, c'est que les cycloalcanes ils sont les mêmes que les alcanes, ils sont les mêmes propriétés physico-chimiques. d'abord غادي ندوزو la synthèse نتاع les cycloalcanes. alors la synthèse نتاع les cycloalcanes عندنا بحال مثلا هنايا le benzène. la première réaction عندنا le benzène la présence تاع de l'hydrogénation avec le platine et la chaleur تعطينا le hexane. عندنا عاوتاني le hexane avec
l'hydrogénation et le palladium تعطينا لو الالكان. هذه كنا شفناها، المهم عندنا هنايا تعطينا لي سيكلوالكان. كنا شفناها في لا رياكسيون في لا سانتيز نتاع لي زالكان. ils sont les mêmes. تعطينا ان الكان 6 اديسيون، هنايا تعطينا لو اكزان. عندنا عاوتاني هنايا لو سي ال، يعني لي ميم رياكسيون اللي كنا شفناهم هنايا نتاع وورز. هذا سي ان رياكسيون دو وورز. عندنا لو سي ال لو سي ال le 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc le 1, 5 dichloro pentane avec le Zn. تعطينا le cyclopentane plus le Zn, le dibromo Zn. دابا غادي نشوفو لا رياكتيفيتي نتاع هاد لي سيكلوالكان. الوغ لا رياكتيفيتي نتاع لي سيكلوالكان، عندنا هنايا لي ديزيدروجيناسيون تاع لي سيكلوالكان. عندنا واحد ليكزان مع لو بلاديوم افيك لا شالور، يعني العكس نتاع ليدروجيناسيون كاتاليتيك. هنا لا ديزيدروجيناسيون كاتاليتيك، يعني لا ديزيدروجيناسيون كاتاليتيك تنستعملو البلاديوم افيك لا شالور، تنستعملو واحد الكاتاليزور مع لا شالور باش يعطينا لو بنزين. وهذه بالنسبه للسيكل. من تيكون عندنا واحد الكومبوزي بيسيكليك مع الكاتاليزور افيك لا شالور تعطينا واحد الكومبوزي اروماتيك. هاد لي كومبوزي اروماتيك ils sont très utiles dans les réactions chimiques. Ils sont très utiles que les cycloalcanes. D'abord غادي ندوزو l'action تاع لي ديهيدروجين et des acides sur les cycloalcanes. هنايا juste une chose pardon, que c'est que les cycles à 4 حتى الفوق ce sont très stables. Ce sont des cycloalcanes très stables. يعني تيكونوا inerte بالنسبة للهيدروجيناسيون بالنسبة l'acidité. داكشي علاش هنايا داكشي علاش هنا ما تيقدروش يتفاعلوا جوست لي سيكلوبروبان. لي سيكلوبروبان هما اللي تيكونوا انستابل، هما لي سيكل اللي تيكونوا انستابل. الوغ لي هنا لو سيكلوبروبان افيك لي ديهيدروجين مع l'hydrogénation pardon avec la pression تعطينا le propane. Ou bien le cyclopropane avec le HCl avec un acide تعطينا l'halogénure d'alkyle. Ou bien le chlorure d'alkyle اللي هو le chlorure de propane, le chloropropane pardon. هادشي هي الغوماركي اللي قلنا بان لي سيكلوالكان سو سون انرت فيزافي دون هيدروجيناسيون ou bien هنا لي زوطخ سيكلوالكان بحال من 4 الفوق 4 à 5 4 شينو à 5 شينو à 6 شينو ils sont très stables. Donc ما يمكنش يديروا لا رياكتيفيتي. جوست كنا لي سيكلوبروبان هما اللي تيكونوا انستابل، هما اللي يقدروا يديروا ليدروجيناسيون، يقدروا يديروا حتى لا سيديفيكاسيون. هكا تنكونو سالينا مع لو شابيتر نتاع الالكان. ان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نديرو اون سيري تاع هاد لي زالكان من ا حتى لزد. وما تنساوش اللي عجبكم لا فيديو ديرنا لايك وكومونتير زوين. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.